مستغربين فيا كيفاش بدلت 180 درجة. bon حتى من اللي في عباية أصل سروال large ما سلمناش. بالحق سامحوني على الفيديو اللي نشكر فيه من النهار الاول خاطر مازلت ما وصلتش، malgré ça راهي خطيرة برشا، خطيرة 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 خطيرة، دزاير اخطر من اللي تتوقعوا. البارح سخفونا، البارح وكلمنا الحاكم والحاكم اخمج واسقط منهم. على الاقل هما العباد يحاولوا يسمعوك الكلام خايب، يحاولوا يخطفوك، malgré ça الشرطة متحرشه. خليني نوصلكم معلومة، العباد راهو يسمعوكم كلام يلبسوكم، لكن الشرطة متحرشه باللمس. هذه في الجزائر اخطر بلاد تنجموا تمشوا لها الجزائر، ما نشجع حتى حد يمشي لها. على ما تعرفوني كيفاش نلبس وكيفاش راني متحوله، وتو داخله باش نشري نقاب. رجع سبايدر مان، سبايدر.